دكتور العيلة قاعد دايما معاك في الريسبشن أو في المطبخ أو في الليفينج روم، يشخص لك كل الأمراض اللي عندك، وبالبركة كده هيطلع تشخيص مظبوط في الآخر. يجيله عيل يقول له عمو أنا عندي كحة، يقول له حبيبي ما تخافش خالص، اشرب شوربة العدس بتاعت ماما وخد دواء سيس وهتبقى تمام الصبح بدري. عمو الدواء مش موجود، حبيبي يبقى اختفى من السوق عشان فعال. حاسة بصداع فظيع ودوخة، انتي ضغطك واطي، اكيد ما كلتيش مخلل من يومين يا هانم. اديلك كوباية شاي تقيل ومعاه ربع رغيف ناشف وشوية زيتون وهتبقي زي الفل. يا بابا انا عايزة اعمل بحث عن تأثير الأشعة على الخلايا العصبية. بص يا حبيبي، الخلايا العصبية دي عاملة زي البصلة، أول ما يجي عليها الإشعاع تتحول لسوائل في المخ. كتبت كده يا بابا، يلا اطبع وقد. انا حامل في الشهر الثالث وحاسه بدوخه. يا بنتي طبيعي جدا، انا فاكر امك لما حملت فيكي قعدت دايخه 3 شهور وطلعتي سليمه وبشنب صغير. هات اشوف الاشعه دي. الكبد فيه التهابات مزمنه يا دكتور، دي اشعه سناني. يا ابني ما هو كل حاجه في الجسم متصله ببعضها، انا مش دكتوره على الورق، واللي عاش مع ادويه الربع جنيه يقدر يعالج اي حاجه ما عدا الماسوره اللي تحت الحوض، دي بقى محتاجه سباك متخصص.